الاخوان، بغيت نشارك معكم ثاني هذا الفيديو. علاش؟ على الطريق، الله يستر، الانسان يبقى en panne هنايا، تحشوا ليه الركابي، الله يستر اودي، ولا عليك يتبع على شي مسلم ويبقى هنا en panne. الدنيا خاويه. شنو هي خاويه؟ على كل حال، على الجبال لا على من تعيط ولا يبقى، الله يستر، هنا en panne، ما تجي dépannage حتى تكمل بعدا تموت بالجوع. والله اعلم واش تجي ولا ما تجيش. كيف كتلاحظوا الطريق زوينه. تحياتي لهاد الناحية ديال الدريوش، صالحين مزيان واخا الفراجات وصالح داكشي زوين الطريق. تحياتي ليهم. هكا كنبغي المسؤولين بحال ما هكا، شد المسؤولية يقدر بها. هذا المسؤول هذا اللي هنا، شكرا له على هذا الطريق اللي راه صالح مزيان والطريق زوينه، ولكن خاويه، كيف كنقولوا خاليه. ما الطريق غادا بحال l'autoroute صراحه، من الحسيمه، من قبل الحسيمه. انا جيت من بني بوفرح، من تما كنا جاي في الطريق زوينه، ما لقيتش كاع شي حاجة في الطريق خايبة ولا هذه. الصراحة هي هذه، من الحسيمه الى لهنا رانا دزت هذيك القرية ديال قرية الدريوش دزتها، وهنا غادي في اتجاه لتازة ان شاء الله. ولكن الطريق زوينة من داك الشيء الرفيع مصلوحه. تحياتي لهم، لهاد المسؤولين اللي هنايا. شوف كيفاش فارعين الجبال وكيفاش والطريق عريضه. بصراحة تحياتي لهم. طريق من داك الشيء الرفيع، يا سلام. اول مرة كنشكر المسؤولين. انا شديت المسؤوليه، قدر بها، بين بين. لا كليتي غير شي شويه، الله يجعل البركه، لا تاكلش كل شيء وتخلي المواطن واكل العصا. لا مونتيسورات في خير، لا العبار ديال الرويد ما كيبقاش. كي داير هاد الحاله؟ انت عام وانت كتشهد تجي لبلادك، وبعد تجي كتلقى هاد الطرقان هكا دايرين، كتمل، كتقول يخ انا لا جيت، كتعدف. وهنا الطريق زوينة اتجاه التازة والجبال فلاني، لا بقيتي en panne الركابي تحشو، الله يستر. امتى تجي ال dépannage؟ الله اعلم. ودايرين فيها تحديد السرعة 60 80 maximum. وهنا الطريق زوينه، فراجات، واخا هذا الطريق غزاله. هاي بحال ما هكا ودي، لا بغيتو تصلحوا البلاد بحال ما هكا، بحال ما هكايا. هنا شي واحد سخنت ليه الطوموبيل، كنسحابهم les gendarmes. كنت غنهبط التليفون الساعة، لا شي واحد سخنت له السيارة ووقف هنا تتبرد. الطريق غزالة، يا سلام. ولي الأمر كنشكرك من هذا المنبر على هذا الطريق، ما لقيتش الصعوبة كاع من الحسيمة. بقات هي دابا شي 80 كيلومتر لتازة، الله أعلم، لأن لقيت ليه 123، ولكن ضربت واحد المسافة طويلة ودزت واحد المسجد توضيت، ودابا إن شاء الله فين ما باقا ليا شي نص ساعة هكاك، حيت مع 1:30 كيودن. وما كيقول لك القديم ولا الجديد، يا ودي الله يهديك، عا قول عا كيما قلتي. قال لي راه كيودن مع 12:30، قلت له دابا كاينه الوحدة لاروب ولا ما عاد، قال لي هو 12 لاروب صافي. عاد وانا نفهم راه كيهضر على الساعة القديمة. على كل حال باقا نص ساعة ويكون الاذان. دابا اي مسجد لقيته في الطريق بحول الله نوقف ونصلي الجمعة ونصلي معها مباشرة العصر جمع التقديم، ونشد الطريق ونتجول في الشوارع ديال تازة ان شاء الله، ونجولكم معايا وندير شي فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. ورانا الا بغيت تفهموا رانا غادي وكان ندير في الفيديو كنمونطي وكندير هذيك الساعة في البلاصة. هذا بائع متجول ما عرفت شنو كيبيع. لا سميتو الكاوكاو واللوز وداك الشيء الطبيعي ديال البادية، العشوب خضايتهم، خضايت الخروب، خضايت العسل ديال الدغموس. الله ينجينا وينجيكم، كيليق للسرطان. خضيت داك تلقيح الشهده. تلقيح الشهده شنو هو؟ وهي داك الشيء اللي كيهز النحل في رجليه، ولكن الحاجة اللي زهقت ليا ما سولتوش كيفاش كيجمعوه. راه جامع جوج فازات كبار وكيبيعوا الجرام بحال الذهب، بحال كيبيع في الذهب، وما عرفش كيفاش منين كيلقطوه ولا كيحيدوه للنحل من رجليه ملي كيبدا داخل في الجباح، ولا الله اعلم ما فهمتش. وفعلا هو داك هو ديال النحل تاع داك القلب ديال النوار اللي كيجمع النحل في رجيلاته، جامعينه همايا. تندير شي فيديو نوريه لكم. وقال لك يعني مزيان للذات وكيعطي قوة في الذات، لا القلب ولا الكبده ولا قال كاع الاعضاء كيدوز لهم هاد تلقيح الشهده اللي كيقول لهم همايا. وخضيت منه واحد شوية مع شي 150 غرام ولا ما نعرف. قال ياكل عواشق على الريق، خلطها مع العسل وكلها وغادي تتفرج في الذات ديالك كيفاش غادي تشعل فيها العافية. فعلا العسل اللي كليت عنده ضقت من ديال الزعتر، وضقت من ديال الدغموس، وضقت من ديال شنو اخر، ديال الزعتر وديال الدغموس وديال الزقوم حتى هو ضقت منه. ولكن العافية شعلت ليا في ذاتي واحد الساعة الله ربع كواك. قال لي راه كيتسارى في الذات، راه لقى عندك الفيروسات وداك الشيء راه كيتسارى في الذات. ولكن من بعد نحمد الله واحد الحاجة وليت ناكل من عقل، وليت كناكل مزيان، واش من العسل واش من الهواء واش الله اعلم. 8 ايام تزادت فيا 2 كيلو، غريبة 2 كيلو اللي تزادت فيا. طريق باقا غادا غزاله من داك الشيء الرفيع، طريق ما نذاكروش عليها. هذه النواحي ديال تازة طريق مصلوحه مزيان مخيرة الفراجات، ولكن عادي ماشي شي حاجة خطر ولا. دزت واحد ال village صغيور ما عرفتش شنو هو الله اعلم، ما دايرش ال panneau شنو هو البلاكه. على كل حال يمكن واقيلا خرجت من الجبال الله اعلم، غنشوف. يمكن خرجت من الجبال. واحد القرية ثاني كبيرة ما عرفت شنو هي الله اعلم. يمكن غندوز لهاد المسجد بحق باقا نص ساعة، باقا 25 دقيقة باقي غادي وداير بالي ان شاء الله نصلي الجمعة ونصلي العصر ونتغدى ولا ندوز لهاد الجامعة. هو عامر النيت دايرين هنا ممنوع الدور، نمشي نجيب ال rond-point ونرجع لهاد المسجد هذا نصلي فيه ان شاء الله، نرجع ليه ان شاء الله نجيب ال rond-point فين هي، فين كاينه شي rond-point نمشي ليها. هذيك دايرين الخرجه تخرج من تما، ولكن ممنوع الدور. انا ما نخالفش، ما لقيتش غنزيد لشي مسجد اخر، باقي المساجد جاي وكنلقى في المساجد الحمد لله. الخير موجود ديال المساجد. هنا تازا فاس هي اللي غادي ندير ان شاء الله، راها عاطيه. الدريوش، الناظور، وجده. اذا الاخرى اللي دزت منا حاجة اخرى، دريوش اخر، قرية دريوش اخر صغيرة. هاي دابا غنشد تازا فاس. هادي اسم القرية. كاسيطة، قرية كاسيطة. هاد الفيديو طوال شوية ولكن خاصني نبين لكم اشنو. هاي اللي بغيت نمشي للناظور نيشان تازا على اليمين، اذا غنشد تازا ومن بعد تعطيني فاس. هاي.